مشاهدينا ونقول مرحبا. مرحبا، الف هلا. شلونك؟ والله بخير، الحمد لله. من وين جايين؟ والله احنا هنا جايين نشتغلوا سياحة يعني. ها، اهلا وسهلا من بكم. أربيل. انتم من وين يعني بالضبط؟ من اربيل. ها، تحياتنا لكل اهالي اربيل، اهلا بكم. أهلاً طيب. بيك. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك؟ خير والحمد لله، انتم شلونكم؟ الله يسلمك، شلون قضيتوا الاوقات؟ شو تسوون من بعد الشغل؟ تجون تغيرون نجيب جو؟ چافي نغير جو، نتونس ونرجع. okay، زين، استمتعتوا اليوم؟ ان شاء الله نستمتع وياكم. يا استمتعنا أهلاً. بشوفتك. ها عيني. اقول لك استمتعنا بشوفتك. اشكرك، الله يخليك. خليك. طيب، شنو حابين تلعبون لعبه؟ شنو حابين تغيرون جو؟ والله انا ما حاب العب، حاب اقول لك الشعر، يعني شعر خاص لك. الي؟ اي. اها، يلا okay، شعر خاص الي، نسمع من عندك، يعني انت كاتبه؟ اي، انا كاتبه. وي، okay، تفضل، هاي المايك اليك واسمعك اني. يقول: نورهان يا روح الروح، شوفتك تداوي المجروح، وشكو بنية منك مضغوطة فدوى لعيونك تروح. نورهان يا محنية، فديتك يا أحلى بنية، أرد أخلي إيدك بيدية، چافي لاند نفتر سوية، وإذا قلتي لي ما علي خل آخذ سيلفي وأروح. نورهان يا روح الروح. مع السلامة. مع السلامة. لا تعليق، ما اعرف شو اقول لك. اي، شو كتبت انت هذا الشعر؟ والله اشتغلنا هنا واول مرة يعني شفتك وقالوا هاي نورهان. ماكو، فقلت له لازم افكر بشعر، من اشوف اقول له لا الشعر. تحياتي لك وشكرا ولك تحياتي. جزيلا. يلا، مع تسلم. السلامة. اصبر اصبر، وين مع السلامه؟ خلينا نعطيك اريد هديه. اروح. يريد يروح، انه ماني سلمت فيه. تفضل، هاي هديه مقدمه شكراً. من منتجات چافي لاند، وشكرا لكم واتمنى شكراً لكم لكم. اوقات سعيدة، وانا سعيدة كلش بلقائكم وأنا الأسعد. وبكلماتكم الجميلة اكيد. جميل. وتسلم تسلم، ما اعرف شو اقول. احنا مستمرين وياكم مشاهدينا وخلي.